Gestion des ressources humaines, c'est ça? Tout à fait. Donc, Khalil, quelle كلمة? Alors, la gestion des ressources humaines, كل قائل تنجم تكون صعيبة شوية, un peu compliqué. بالنسبة le commun des mortels اللي تبع فينا. مي احنا كي تجي تشوف الكلنا موارد بشرية. صحيح. كسوسوا احنا ولا المستمعين, برشا من المستمعين تاعنا وكان مش الكل, خاطر يخدموا في مؤسسات ولا جمعيات ولا دونك هما موارد بشريه, والموارد البشريه باش يكون عندنا موارد بشريه ناجعه بيرفورمانت افيكاس, لازم نعرفوا كيفاش نتصرفوا فيهم. سي سا لو مانجمنت دي ريسورس هيومين ان فيت. دونك سي با اوسي كومبليكي كو سا فينالمون لو مانجمنت دي ريسورس هيومين. اما تبقى هو شنو هو لو مانجمنت دي ريسورس هيومين؟ كي تجي تشوف توا عندنا دو بارتي. البارتي الاولى هي لونتربريز, المؤسسه. شنو هما لي زيكزيجونس نتاع المؤسسه؟ شنو هو المؤسسه مطلوب منها؟ المؤسسه مطلوب منها باش تعمل ربح. المؤسسه ما تعملش ربح, بروفي ولا لازم لو بروفي, سينون elle disparaît, ما عادش فما مؤسسه. دونك elle a des exigences de performance. il faut que les ressources humaines نتاع المؤسسه يكونوا des ressources humaines performantes باش تنجم تعمل الربح. هذا هما لي زيكزيجونس تاع المؤسسه. هذا من ناحيه. من ناحيه اخرى عندنا les collaborateurs, les employés, les salariés. اللي هما عندهم انتظارات, des attentes et des attentes légitimes. اي واحد يحب يخدم في مؤسسه ماذا بيه يكون عنده احسن شهريه, يكون عنده les meilleures conditions de travail, les meilleures conditions de travail, يكون épanoui, d'accord. donc هذم انتظارات نتاع les employés. la gestion des ressources humaines هي شنو؟ la gestion des ressources humaines هي انك tu réussis une adéquation ما بين les exigences de l'entreprise من جهه و les attentes تاع les salariés من جهه اخرى. Très bien. كيفاش انت تنجم تعطي احسن معناتها ظروف العمل, باش تعطي شهري باهين, نجم يكون الكولابوراتور ايبانوي باش ينجم يحقق البيرفورمانس. على خاطر كي نبدا الكولابوراتور ماهوش ايبانوي نجم يحقق البيرفورمانس ا كور تيرم مي با ا لون تيرم. داكور. هذا هو لو مانجمنت دي ريسورس هيومين. يقول القائل هذا هو لو مانجمنت دي ريسورس هيومين, شنو مدخل الديجيتال؟ صحيح, c'est ce que j'allais vous dire. Voilà. Alors, on a les pratiques classiques de la gestion des ressources humaines, le recrutement, la formation, gestion des carrières, l'évaluation, etc. هذوما طرق تقليدية نعرفوهم الكل. ويساهموا في التصرف في الموارد البشرية. تبقى avec le digital تعدينا un stade آخر. الطرق التقليدية هذوما الكلهم elles ont été digitalisées. علاش ديجيتاليزي؟ لوبجيكتيف تاع الديجيتال انه يخلي لي زاتونت نتاع لي كولابوراتور سيكسبريم ميو دو مانيير بلو رابيد افيك ان كو ريدوي. وتعرفوا راهو بعدها ليتر هيومان يلي كومبلكس, معناتها معقد وامبريفيزيبل, ما تنجمش تعرف انت بالمسبق كيفاش يتصرف معاك. داكور. دونك الديجيتال il a la prétention انه il saisit la complexité نتاع l'être humain, معناتها يفهم ويتعامل مع معناتها التصرفات تاع الانسان. فوالا لو فيت اللي هو l'être humain معقد, اوكي, ومركب, شخصيه مركبه, وانك ما تنجمش تعرف بالمسبق كيفاش نجم يتصرف معك. كيفاش هذا الكل يصير بدي؟ جوستومون احنا حكينا ديجا دون دي ايميسيون بريسيدونت مثلا على الريكروتمون. كيفاش فوالا لو ريكروتمون كلاسيك حكينا عليه طويل ياسر ويتكلف برشا فلوس. دونك سي اون كونتينيتي هذه. فوالا الريكروتمون ديجيتال il prétend يعرف كيفاش معناتها les chances de réussite d'un candidat في poste معين, ce qui n'est pas évident du tout. D'accord. Donc on voit ici comment le digital essaie de comprendre la personnalité الشخصيه نتاع الكولابوراتور, وعن طريق هذاك ينجم يقول لك الكولابوراتور هذاك ينجم ينجح في البوست ولا لا. هذا اللي البراتيك كلاسيك تاع الريسورس ما تنجمش تطلعه. داكوردو. ولا صعيب ياسر باش تطلعه. دونك الديجيتال il apporte ça, ou il apporte ça en plus du fait que le recrutement digital, c'est un recrutement qui est très peu coûteux par rapport au recrutement classique. Alors, pour le recrutement classique, il faut que tu mobilises un responsable de recrutement. Il faut que tu mobilises plusieurs collaborateurs. Le logistique, tu as recrutement le col. Ils ont créé des tests. Ils ont que tu réserves des bureaux. Ils jouent le test. Ils te calent barche. Ils te calent flous ou waqt. Alors, le waqt flous, c'est ça. Donc, le recrutement digital, il خليك
tu comprimes les dépenses de l'école, tu comprimes le temps avec l'école ou tu as des résultats beaucoup plus efficaces que le recrutement classique. هذا حكينا عليه في une émission précédente. Donc عندك une base de données خير تبدا. Tout à fait. عندك في بلاصة ما عندك une base de CV هكا juste CV تاع الشخص. عندك une base de données على البيرسوناليتي تاع الشخص، الموتيفاسيون نتاعو وعلى كيفاش يحاول يحل مشاكل ويلابورت دي سوليوشن في لونتربريز. اللي هذا ثمينه برشا واللي الريكروتمون كلاسيك ما نجمش يجيبها لك. الوغ حكينا زاده على الفورماسيون، لا فورماسيون ديجيتال. الوغ لا فورماسيون ديجيتال، الفورماسيون العاديه تصير اللي بريزونسيال، تصير في مكان معين ويجي ان فورماتور، دونك فيها تكلفه واضحه انك لازم تكري الوتيل ولا الصاله باش تصير فيها الفورماسيون، تجيب فورماتور تخلصوا ويلزم العباد كلهم يكونوا حاضرين في وقت معين. سورتو في تونس سا بوز بوكو دو بروبليم، خاطر يقول لك يا خويا جيبوا لي الفورماسيون ونحبوا يخدم خاطر حاجتي بيه. دونك كيفاش نعمل؟ فما حتى شركات يفورميو العباد في الويكاند وقت الراحه، سو كي بوز بروبليم. دونك الفورماسيون ديجيتال اللي حكينا عليها اللي هي لو موك، لي كور هذوما اون ليني، ما عادش تجيب فورماتور، الفورماتور قدامك اون ليني في فيديو يبدا يفسر لك لي كونسيبت، ما عادش تكري لا صاله لا اوتيل لا حتى خاطر تو بو تو فورمي شي توا في اي وقت. فما عباد بار اكزومبل في الويكاند يحب يعدي هكا ساعه من زمان يسو فورم. فما عباد في الليل ما يرقدوش، بالحق برشا عباد في الليل ما يرقدوش يقوموا في بلاصه ما يعملوا حتى شيء ينجموا يسو فورم. tu te formes quand tu veux où tu veux grâce à la formation نتاع الوقت معناها، grâce à la formation ديجيتال. ما عندكش هذايا زاد كيف يربحنا وقت ويربحنا تكلفه. عندك كي نمشيو اكثر نتعمقوا اكثر في الفورماسيون ديجيتال، في الديجيتال ليرنينغ، نلقاو لا فورماسيون فيرتويل. اليوم par exemple dans certains métiers surtout les métiers de la restauration par exemple فما الفورماسيون فيرتويل، تحط كاسك على عينيك وتشوف لي زوبيراسيون وانت تحرك السكينه، تحرك الطبق، تمشي في وسط الكوجينه اتسيتيرا. سا سي لا فورماسيون فيرتويل. وعندنا زاده يتماشى معاه هذاك زاده لو مايكرو ليرنينغ انك كل كولابوراتور في دومين معين ينجم يسفورم حسب الميتي نتاعو افيك اون ابليكاسيون. مش كان هذاك بركه ديجيتال، حكينا زاد على مود ورك نتاع لا جيستيون دي ريسك بسيكو سوسيو. فما زاد اور كومباني هذه شركه تعمل سوليوشن ديجيتال باش تعمل ليفالواسيون تاع الكليما سوسيال. الكليما سوسيال حاجه مهمه ياسر نعرفوا احنا معناتها المناخ الاجتماعي في المؤسسه، اسكو فما علاقات باهيه، فما دي كونفلي اتسيتيرا. لا فاسون كلاسيك دو لو فير نفرقوا دي كيستيونير بابي والعباد ما يحبوش يعمروا دي كيستيونير بابي خاطر يخاف يقول لك يا خويا بعد يعرفوا لي ريبونس نتاعي باسكو سي با انونيم. فوالا سي با انونيم. في الديجيتال انت تجيك ابليكاسيون على السمارت فون نتاعك تقول لك جاوب بالديسمايلي هكا هو، انت جاوبت من هنا خرج الريزولتا من غادي، سي انونيم ما فما حتى مشكله، يخرجوا فيس على ريزولتا وتري بريسي. زيد فما ابليكاسيون اخرى اللي تعجبني ياسر شخصيا اسمها ديب برو. هذا عملها ان فيلوزوف فرونسي معروف برشا اسمه فانسون سي بي دي اس كي انترفيان بوكو دون لي ميديا ان فرانس. هذه بالنسبه لي مهمه علاش؟ على خاطر تحكي على القيم. تعرف ياسر انه مهم انه القيم تاع الشخص الكولابوراتور يكونوا مقابلين القيم تاع المؤسسه. ما تنجمش انت باغ اكزومبل عندك قيم مختلفه على المؤسسه، ما تنجمش تحس روحك مرتاح في المؤسسه هذيك. داكوردو. دونك الهدف نتاع الابليكاسيون هذه انه يقيس لك القيم نتاعك وبعد اون فالي كونفرونتي القيم تاع المؤسسه، تشوفوا فما كومباتيبيليتي ولا لا. كان فما كومباتيبيليتي طون ميو، كان فما ان ديفيسيت من الاول واحد فما ديكالاش، نعملوا نخدموا على القيم نتاع لي كولابوراتور بور لي زالينيي مع القيم نتاع المؤسسه. دونك هذه ابليكاسيون مهمه ياسر بالنسبه للديجيتال. فما اون ابليكاسيون زاد على الاونبوردينغ معناتها لاكوي نتاع لي كولابوراتور في المؤسسه كونت ils atterrissent dans l'entreprise. l'onboarding الكلاسيك فيه بوكو ديتاب وتشيك ليست وصعيب اتسيتيرا وساعات معناتها لي بارتي برونونت في الاونبوردينغ ما يعرفوش المسؤوليات نتاعهم، كل واحد ما يعرفش شنو المسؤوليات نتاعو. الاونبوردينغ ديجيتال يجي يقول لك من الاول شاك كل واحد يعطيه شنو انترفونون شنو لازم يعمل، اش لازم يعمل، ريسبونسابل دو كومونيكاسيون شنو لازم يعمل، الفورماسيون شنو لازم تعمل اتسيتيرا. ونعرفوا بالمسبق كل واحد لازم يعمل، ونعرفوا بالمسبق كيفاش يكون بيرفورمون في التاش نتاعو. دونك هذا يخلي الاونبوردينغ يصير بطريقه سلسه. فما زاده دونك لو بوكيت كوتشينغ. لو بوكيت كوتشينغ سي كوا؟ Alors le pocket coaching, c'est une application qui permet au collaborateur de se coacher lui-même.
d'accord. وقت اللي يجي par exemple يعمل des entretiens de recrutement يكون candidat, d'accord. Donc يعملوا des exercices تاع recrutement, يعملوا des tests تاع recrutement. باش يقيم روحه وحده. Voilà, باش يحضر روحه بالمسبق donc l'entretien de recrutement باش يشوف روحه est-ce qu'il est prêt ou pas, sinon il corrige les écarts. باش هكاك يكون حاضر بالكدا. دونك فما راهو دي ميليي d'applications digitales في الدومين تاع الريسورس هيومان. بيان سور يا دي ابليكاسيون ستار معروفين برشا اللي هما يتميزوا على لي زابليكاسيون هذوما، والهدف نتاع هذا الكل انهم يخليوا تصير هالاديكواسيون هذه ما بين لي زيكزيجونس دو لونتربريز ولي اتونت دو كولابوراتور، دونك يسهلوا لو مانجمنت دي ريسورس هيومان. انا نحب نعاود نقول انكور اون فوا، وهذا معناتها من قبيل التحسيس، ان في تونس مالوغوزمون عندنا l'extrême majorité des entreprises sont des entreprises familiales, d'accord. قليل les grandes entreprises والمانجمنت نتاعنا في تونس مازال اركايك. اي اركايك صحيح، مش كان هذاك بركه معناتها لا سوسيولوجي نتاع المانجمنت في تونس. on a peu de jeunes dirigeants d'entreprise qui sont معناتها sensibilisés à l'importance du digital. On a مش متفتحين. Voilà, مش متفتحين. Donc il y a un manque de maturité. Le manque de maturité يخلي أن on passe devant un enjeu qui est énorme, qui est le digital. Et les خلينا on gère beaucoup mieux les entreprises internes avec des solutions qui sont peu coûteuses. وهذا dommage, je trouve ça dommage franchement pour l'entreprise tunisienne. Donc أنا الهدف نتاعي en tant que consultant, c'est que نحسس les entreprises, je les accompagne باش نحاولوا on apporte des solutions digitales aux problèmes concrets de l'entreprise. Merci Samy, merci pour toutes ces informations et Inch'Allah la semaine prochaine في notre numéro de l'instant digital Next.